وكما كتشوفوا معنا موديلات جداد، وهاد المرة من قلب دبي. شوفوا قداش البنات، ها هو العباية الاماراتية، فخمة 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 جدا. هذا راه ال handmade البنات، يعني التنبات اليدوي. les tailles من 52 حتى ل 60. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم ميساء شوب. مرحبا بكم البنات، فيديو جديد ان شاء الله ومع موديلات جداد، وهاد المرة موديلات اماراتيه. الكشخه شي حاجة اللي غزاله. وزينب اليوم لابسه لينا العروسة الابيض يا لاله، شي حاجة اللي ما شاء الله روعه روعه روعه. خليكم مع الموديلات، ما تمشيو فين، وما تنساوش تابوناو معنا، واحد j'aime واحد partage فضلا وليس امرا. ونعاود نفكركم في العنوان ديالنا، حنا كنتواجدوا في سيدي معروف قيصرية باب الخير، الرقم ديال المحل ديالي رقم 5. غتجيو نيشان من شارع ابو بكر القادري، تدخلوا مع المدخل رقم 1، راه مكتوبة كبيرة قيصرية باب الخير. فالمحل ديالي كاين غير في البديه هنا رقم 5. مرحبا بكم البنات، ونوريكم الموديل الاول. الناس اللي كتسولني على الشيلان ديال الكشخه، راه اليوم ان شاء الله حاضرين معنا في المحل ديالنا. الكشخه الاصلية ال vrai البنات، السلعة يلاه جات، غادي نوريكم حاجة بحاجة ان شاء الله. بغيت غير نوريكم la qualité ديالها ما شاء الله. الكشخه راه معروفة ب la qualité، الثوب ديالها روعه والفصوص ديالها ما شاء الله خطيرين. وشوفوا معنا كيفاش كيجي تبارك الله داك الشال مهيب ما شاء الله، روعه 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 روعه. نبغيكم كاملين تقولوا لي كيف جاتكم الزويويقه ديالو، وكيف جاكم الشكل، هاد الشكل اللي جبت لكم هذا. شوفوا معايا نحلوا لكم اكثر باش يبان. هانتوما كيفاش داير الزواقه ديالو، هانتوما كيفاش كتجي في الراس، وراه تبارك الله طويل ما شاء الله. شوفوا قداش البنات، ها هو ورينا زينب العرض والطول ديالو. هانتوما شوفوا تبارك الله قداش، شفتوه شحال عريض، شوف شوف شوفوا شحال طويل وعريض، شوفوا شحال الطولة والعرض. ما نعاودش لكم على la qualité، خليونا من الشيران المدرحين، كنهضر لكم دابا على شي حاجة اماراتيه، شي حاجة اصلية، الكشخه ومن لا يعرفها. وتلوينات اللي جبت لكم البنات لوينات رائعين. donc عندنا الابيض، عندنا ال saumon، عندنا ال gris، عندنا هاد الكريمي، الكاشيري بارد، ترابي، وال gris غامق. نعاود نوريكم الزواقه اللي فيه تبارك الله، شي حاجة غزاله. وهذه البنات واحد الزواقه واحدة اخرى نوريكم، كتختلف الزواقه في الثوب كيف كتلاحظوا، وحتى الزواقه ديال الوريضات اللي كيكونوا في الجنب ولا اللي كيكونوا هنايا. صافي شوفوا هاد الزواقه ديال الثوب كيفاش دايرة، هذه زواقه واحدة اخرى. المهم انا جبت لكم زواقات متعددة باش نرضيو جميع الاذواق، وما نعاودوش نهضروا على الطولة وداكشي. تبارك الله راه طوالين كيف كتشوفوا معنا، والعرض راه عراضين ما شاء الله، الثوب ديالهم شي حاجة اللي زوينة. اما بالنسبة للوينات فحاولت نجيب لكم جميع الالوان اللي كيتجيو تقريبا مع جميع الجليلبات والقفيطنات وداكشي اللي كيكونوا nude، والالوان اللي كتستعمل بزاف. الا غتلاحظوا معنا هنا راه قلت لكم الحجيرات الزواقه ديالهم راه كتختلف. هادو بحال دابا هادو التواب، الزواقه التواب بحال ولكن الحجيرات كتختلف، وكاينين واحد اخرين اللي الحجيرات مختلفين وحتى الثوب مختلف البنات. صافي ندوزو للزواقه واحدة اخرى. وختكم البنات في الزويويقات، ولكن راه الصراحة زواقه تنسيك في زواقه، لا بالنسبة للشيلان لا بالنسبة للعبايات حتى هما ما شاء الله اللوينات والزويويقات ديالهم تبارك الله روعه. كيبقى داكشي غير على حساب الاختيار ديالكم، وعلى حساب الجليلبات اللي صوبتوا للعيد ان شاء الله، وعلى حساب القفيطنات اللي غتحضروا بيهم وداكشي غتختاروا ليهم اللوينات اللي بغيتو. اما الثوب راه ما شاء الله روعه، راه ديال الصيف. شوفوا البنات راه الثوب لاعب، يعني الكشخه ما خافياش عليكم. اغلبية الناس دابا ولاو كيعرفوا la qualité ديالها، qualité شي حاجة ما شاء الله اللي هي زوينة وزوينه بزاف. انا كنحاول غير نوريكم les détails باش اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتصيفطها ليا. اما بالنسبة للثمن البنات فكيبقاو ب 180 درهم. ونعاود نفكركم من في العنوان ديالنا، حنا كنتواجدوا في كازا سيدي معروف قيصريات باب الخير، الرقم ديالنا راه كيظهر لكم في الشاشة. شوفوا لي تبارك الله ال métrage ديالو قداش، تبارك الله راه كيجي كبير. شوفوا العرض ديالو قداش ما شاء الله، وشوفوا لي الطول ديالو تبارك الله قداش. الزواقه كيفاش باينة باش تبان، راه ملي كيتضوبل ما كيبقاش يبين البنات، ولا كديري تحت منه bonnet. هذه هي التلوينه ديالو. كاين معنا الكاشيري، كاين ال rose الترابي، ال sablé، ال rose bébé، ال blanc cassé، البيض، ال pistache، الخزي، ال gris بارد وال gris غامق. ما شاء الله كتجي فيه collection ديال اللوينات واحد ينسيك في الاخر. اما بالنسبة للثمن ديالو فكيبقى 280 درهم. هادو البنات هاد الشكل هذا كيف ما كيبان لكم داير بحال هكا، فيه داك الفصوص. شوفوا معايا الزويويقه ديالو من الجنب من هنايا كي كتجي، هانتوما من الوسط زواقتو كيفاش كتجي. وتبارك الله ال métrage بلا ما نبقاو ندويو عليه، راه ما شاء الله شي حاجة زوينة. وهو راه ديال الحرير، هذا ديال الحرير البنات، شي حاجة حريريه وهماويه. هذه هي التشكيلة ديال اللوينات ديالو. كاين فيه الخزي، كاين فيه هاد ال sablé، كاين الكاشيري، وكاين هاد ال bleu vert. شوفوا معايا les motifs اللي فيه، نقربهم لكم اكثر. وكيف كتشوفوا هذا راه الحرير ما شاء الله كله حريري، شي حاجة اللي زوينة لعشاق الفخامة. مازال مستمرين لكم في الشيلان ديالنا. شوفوا معايا هاد الشال ما شاء الله كيفاش داير، حتى هو بالحرير والشيفون. شوفوا ليا les strass اللي فيه كيفاش كيجي ما شاء الله. الطولة والعرض هذاك دابا صافي راه ولفتوهم بلا ما نبقاو نهضروا عليهم. اللون ديالو حتى هو تبارك الله زوين. غنحاول نقرب لكم غير les détails اللي فيه. شوفوا الحرير ديالو كيفاش داير، والشيفون شيفون حريري، داك المسلين الحريري. وهادو البنات les strass اللي فيه راه ما كيطيحوا ما والو، راكم عارفين الكشخه ال original راه تبارك الله la qualité ديالها top top top. غنبقى نعاودها la vidéo كاملة لان فعلا انا ماشي كندير لهم الاشهار، ولكن الحاجة كتكون هضره على راسها، وانا راه تحت الطلب ديالكم جبتهم لكم. اما بالنسبة للتلوينه فديما الالوان الاساسية الابيض، ال bleu marine، ال gris، ال bleu vert، القهوي داك القهوي الشوكولا، ال beige، ال sablé، ال mauve، ال bleu vert والكاشيري. البنات كنحاول نجيب الالوان الاساسية اللي معتمدة صافي. ودائما نعاود نفكركم مع ال original، واللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط لينا. هذا الموديل البنات حتى هو هذا سولتوني عليه بزاف، وانا دابا جبته حتى هو. شوفوا معايا كيفاش كيجي الطول تبارك الله راه طويل. هانتوما شوفوا les motifs اللي فيه، غنوريكم. كاين هاد ال zèbre، كاينه هادي، كاين هاد ال zèbre اللي بالبيض وهادي بالباج، وكاين هاد ديال ال serpent، وكاين هادي. شفتوا غير هو فيه جوج، فيه اللي كيكون فيه هاد les strass من الجناب هنايا، وفيه هادو اللي كيكون فيهم هاد les strass بحال هكا كيف كتشوف. شفتوا هذا وحتى هو راه ما شاء الله كيجي زوين. اما بالنسبة للثمن ديالو فهذا كيبقى ب 180 درهم. معكم موديل الفراشة اللي جبناه من قلب دبي، نوريكم اللوينات ديالو. كاين اللون ال gris بحال هكا، وكاين ال bleu marine. وكما كتشوفوا معنا موديل الفراشة كيليق للمناسبات، وكما كتعرفوا جاي صيف وكاينين غير المناسبات، احسن موديل ليه. وثالث لون هو الابيض اللي انا لابسه كما كتشوفوا معنا. شوفوا les détails ديالو كي غاديين، الكميمات كيجيو بحال هكا. كيف قالت لكم زينب هذا الموديل ولا اروع، يعني كيليق للمناسبات والعريسات ديالنا. انا جبتو تحت الطلب ديال واحد الزبونه بغات تاخذو cadeau لاختها عروسه، فجبت جوج القطع من الابيض. اما هاد اللوان هادو راه كاين منهم جملة و détail. القطعة الاولى مدوموندين عليها، بقات قطعه معنا نشوفوا شكون ياخذها اللي غتكون من النصيب ديالو. تبارك الله الثوب اللي شي حاجة روعه البنات. كاين شيفون وف مدوبل من التحت باش ما تقولوش راها زعما ما مدوبلاش، راه مدوبله. غير الابيض راه كيبغي لا لبستيه كتلبسيه حتى لتحت ديالو كلشي ابيض باش ما يبقاش عاطي بزاف. راك عارفين الابيض لواحد اللون اللي هو كيبين واخا تلبسيه ما عرفت فاش اينا توب صافي. وشوفوا البنات راه فيها الطول بالنسبة للناس طوالين على قلت. الله اكبر، يكمل الاذان ونكملوا معكم، ما تمشيو فين. وهذا اللون الثاني ديالنا ال gris، تبارك الله حتى هو شي حاجة زوينه. الناس اللي ما كيبغيوش الابيض كيتفاداوه، فها هو ال gris حتى هو واحد اللون اللي تبارك الله ما بين المغلوق والمفتوح كيجي رائع ما شاء الله. العباية راه شاكرة راسها وكتجي معاه حتى الطرحه. هذه هي الطرحة ديالو كيف كتشوفوا. البنات اللي عندها شي عراسيه، حنا كيف هانتوما، حنا كيف قالت لكم زين في واحد الموسم ديال العراسيات، اللي عندها شي سبوع شي حضور تحضر بها، تبارك الله كتجي زوينه. واحسن حاجة انها يعني مبرده ومدوبله من التحت كلها. راه شوفوا راه ال doublure ديالها شي حاجة زوينة ومدوبله حتى من الكمام، راه ماشي سماطي هي، لا راه فيها الكميمات وفيها les tailles. هذه البنات راه كاينه بالجملة وبال détail، مرحبا بكم. ودابا غندوزو للموديل الثاني اللي معانا. وهذا الموديل الثالث ديالنا تبارك الله كيجي غزال حتى هو البنات. نقرب لكم باش يبانوا لكم les détails ديالو. شوفوا كيفاش هابط بدوك الحجيرات حتى لتحت، وفيه هاد العيبات هادو الزبيبيقات ديالو، فيه مفرفر من هنايا زين براجها طويل. هذا اللي قصيرة راه تنقص طبعا، تنقص من فين لتحت، واللي طويلة تبارك الله راه غادي يجيها زوين ما شاء الله. شوفوا كيفاش داير من الكميمات، ها نتوما كيفاش داير. وفيها les tailles، فيها جوج ديال les couleurs، كاين فيها البوردو وكاين فيها ال noir. donc عندنا جوج les couleurs، les tailles من 52 حتى ل 60، يعني من ال medium حتى ل triple XL. اما بالنسبة للثمن فكتبقى لكم ب 500 درهم. بنات واحد الموديل اللي غزال، اول ما جا لفت الانتباه ديالي لان الصراحة ديالو الثوب ديالو روعه ما شاء الله، حريري وفيه واحد الرشيمات كيف كتشوفوا هنا، انا مسميه عليه المشجر، غزال تبارك الله. غادي نوريكم les détails ديالو راه رائع. والشال ديالو كيجي في ال dégradé، ديما كنقول لكم البنات راه الشال كيعطيوهم لينا في ال dégradé احيانا، ماشي كلشي، احيانا. تبارك الله البنات موديل حاضر على راسو، راقي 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 جدا. وكيف قلنا لكم في الاول الفيديو من قلب دبي، شي حاجة خطيرة البنات. وان شاء الله 180 درهم. جوج ديال اللوينات، فيه ال marron وفيه الكحال الاسود سيد الالوان. اما بالنسبة les tailles راه قلت لكم من la taille 52 حتى la taille 60، donc عندنا من la taille M حتى la taille triple XL البنات. صافي التوصيل لجميع المدن المغربية، مرحبا بكم. اللي عجبتها شي حاجة تسكرين وتصيفط لنا. الثمن ديالنا 500 درهم، شي حاجة تبارك الله رائعة. والله البنات لا برعناكم موديلات صراحة، بقيتو تقولوا لي العبايات العبايات، راه جبنا لكم عبايات ولا اروع، شي حاجة اللي تبارك الله غزاله وهماويه. شوفوا معايا كيفاش دايرة ديك الموتيفات اللي فيها، كتجي simple ومنبته كاملة البنات، شي حاجة غزاله. هذا راه ال handmade البنات، يعني تنبات اليدوي، وكتجي حتى مع الطرحة ديالها كيف كتشوفوا معنا. الاسود ما تسمى سيد الالوان الا انه سيد الالوان راقي جدا جدا جدا. كنتمنى يكون باين لكم دوك les motifs اللي تما كاينه. و les tailles راه قلت لكم من ال M حتى ال triple XL، يعني من 52 حتى ل 60 البنات. وراه تبارك الله راه برعناكم. شوفوا الاسود حديت ولا حرج، وراه حنا كنبيعوا جملة و détail. نعاود نفكركم بالعنوان ديالنا، كازا سيدي معروف، قيصرية باب الخير، توصيل جميع المدن المغربية. ما تفوتوش la vidéo، خليكم معنا حتى الاخر، باقي الموديلات كثيرة. وغنسكتوا احتراما لهذا الموديل الرائع ما شاء الله. زينب راه كتلبس وكتقول لي لا غزال هذا الموديل غادي يعجب البنات فعلا. راه تبارك الله فيه واحد الكلوش اللي غزال، كتجي بحال شي كسيوه، بحال كتلبسيها تحسي براسك اميره. شوفوا ليا ال handmade اللي فيها حتى هي ما شاء الله، كلشي داكشي مخدوم على حقه وطريقو. العباية الاماراتية فخمة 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 جدا، وكيكون معاها حتى الشال ديالها كيف كتشوفوا. ديما العباية الاماراتية الاختلاف بينه وبين المصرية ان الاماراتية ديما معاها الشال، الاماراتية ديما معاها الشال، المصرية مرة كتلقاي الشال مرة لا، الاماراتية لا، ما يمكنش يتخلاو على الشال، ديما كيكون مع جميع العبايات. وندوزو لكم البنات الموديل اخر. ثم البنات زينب ولات اماراتيه، وليتي بحال دوك الخليجيات. ما شاء الله، حتى اللوين جا معاك زوينة زينب. شوفوا البنات، هذا راه الباج، الباج كريمي حتى هو تبارك الله كيجي زوين. الناس اللي كتبغي عندها الكحل بزاف وكتبغي تبدل شوية اللوينات. انا غادي نقرب لكم باش يبانوا لكم ال motif اللي فيها كيفاش داير. بلاتي نوريهم هذا اللي في الجنب، حيت هو اللي عاطي واحد عاطي هنايا واحد الطيات كيف كتشوفوا معنا هانتوما، وهكا كيفاش كتجي كلها ومعها الشال ديالها اللي فيه ال rappel حتى هو ديال الحجيرات. هذه راه حتى هي فيها les tailles كاملين من ال M حتى ال triple XL، وفيها هاد اللوين الباج وفيها ال noir. هانتوما البنات هذا هو ال noir ديالها، حتى هو تبارك الله كيجي مهيب غزال ما شاء الله. و les tailles راهم كاينين كيف كتشوفوا معنا. donc قلنا لكم فيها جوج تلوينات و les tailles من ال M حتى ال triple XL، donc من 52 حتى ل 60 في les tailles. وندوزو لكم الموديل الاخر. دابا انا شنو درت لكم البنات التصوير، كنصور لكم شوية الالوان، شوية الكحل، شوية الالوان باش تبداو تفرقوا بين الموديلات، حيت الكحل كيولي يبان بحال راه كله بحال هذا الموديل ديالنا هذا ديال ال handmade. شوفوا البنات ال motif اللي فيه كله جاي هابط حتى لهنا، غير حتى لهنا. كاين واحد الموديل اخر اللي هابط حتى لتحت اللي لبساتو لكم زينب قبيلة، ها هي دابا غادي توريه لكم باش تشوفوا الاختلاف اللي كاين. ها نتوما هذا راه لبساتو لكم قبيلة اللي كان فيه بحال هكا، وشوفوا هذا اللي لابسه زينب كيفاش داير. شفتوا الفرق؟ راه حيت ما يبانش لكم غير ال handmade وتصحبوه بحال بحال، لا شوفوا هذا كيفاش داير وهذا كيفاش داير. هذا هابط فيه وهذا ما هابطش، لاحق حتى لغير هنايا. الكاميرا راه ما تعطيش الحق ديالو، عرفتي، راه هو راه كحل غري، راه غير كيبان بحال هكا. راه الكاميرا ديما كتظلم الكحل مع الاضاءة. كيف قلت لكم هذا راه الموديل الرابع ديالنا ياك، وهذا راه واصله فيه غير حتى لهنا الزواقه، ماشي بحال الموديل اللي كانت لبسات زينب المرة الاولى. غنوريه لكم باش يبان لكم الفرق. هذا شوفوا كيفاش داير، حيت الكحل في الكحل كيبقى يبانوا بحال بحال، ولكن لا راه كاين اختلاف. هاد الزواقه كيفاش دايرة وهاد الزواقه كيفاش دايرة، وكيف قلت لكم راه كحل نيت غير كيبان بحال هكا في التصوير. les tailles ما نعاودوش نتناقشوا عليهم من ال M حتى ال triple XL، وهذا فيه غير الكحل والبيع بالتقسيط وحتى بالجملة البنات. وندوزو لكم الموديل اخر. صافي اخر موديل؟ لا باقي عندنا الموديلات. هذا شنو؟ هذا اخر موديل. هذا اخر موديل. شوفوا البنات عيال.